طبعا دخلت صفقة قبل شوي خسرت، يعني دخلت أكتر من صفقة خسروا، ضعفت. يعني العامل النفسي لعب هيك إني خسرت وقام دخلت بكل رصيدي. المهم تعالوا أورجيكم شغلة، دخلت بكل رصيدي يعني. تمام، أنا خسرت هدول الصفقات، هلا خسرت هدول. تمام، لا والله خسرت هلا، من هون، من هون بلشت خسرت، خسرت هدول ال CHF. تمام، عم عوضتهم بهون بهذا الزوج USD NZD، عم خسروا معي، فضعفت ودخلت يعني كل رأس المال. اللي حصل فيه صار 65، رجعت الخسارة يعني نصها. ربحوا هدول اللي هون خسروا، هدول ربحوا، عم رجعت ضعفت مرة ثانية، يعني دخلت كل رصيدي. خلينا نشوف، دخلت الصفقة ب10 دقايق.